السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. النهاردة ان شاء الله هنشتغل هيد باند. طريقتها سهلة وبسيطة جدا، ان شاء الله كده تعجبكم. يلا كده بينا على طريقة العمل. بس بفكركم لو لسه بتشوفوني لأول مرة وحابين تستفيدوا من المحتوى، ما تنسوش دلوقتي تنزلوا تعملوا اشتراك للقناة، واهم حاجة تفعلوا الجرس. كمان ما تنسوش لو الفيديو عجبكم تضغطوا لي على اللايك كده وتشاركوني رأيكم ايه في الهيد باند بتاعنا النهاردة. يلا كده بينا نبدأ على طريقة العمل. الخيط اللي انا هستخدمه النهارده هو خيط كارما انتي بيلينج سوفتي لوكس. كمان الخيط ده انا هستخدم معاه ابره مقاس رقم 4. تمام. طبعا لو محدش عنده الخيط ده، واي خيط متوفر عندكم عادي جدا ينفع، مفيش اي مشكله خالص. دلوقتي هنعرف المقاس ازاي. احنا بنقيس محيط الراس من فوق الرقبه كده بشويه، وبنبدا ناخد الدوران بتاع الراس. فانا كده دلوقتي خدت مقاس دوران الراس، وهبدا ان انا اشتغل سلسله بطول 50 سنتي. يبقى انا هرتفع كده سلاسل بطول 50 سنتي. ارتفع كده بطول 50 سنتي، وبعدين ارجع لكم عشان نكمل مع بعض. دلوقتي انا اشتغلت سلسله. انا كده اشتغلت سلسله. طول السلسله اللي انا اشتغلتها دي، طبعا احنا لما نيجي نقيس كده على المزوره ما نشدش الخيط ولا اي حاجه خالص، علشان المقاس يطلع معانا مظبوط. انا هجيب كده على ال50، شايفين بالشكل ده، وببدأ ان انا اقيس. انا كمان عامله المقاس مظبوط على الراس، يعني مش واسع ولا ضيق قوي، بحيث ان هو مع الاستخدام يبقى لو ريح شويه يبقى برضو يفضل شكله حلو والمقاس مظبوط. هنا هبدأ اسيب اول غرزه وتاني غرزه، وهروح في الغرزه رقم 3 في ظهر السلسله واشتغل نص عمود. شايفين السلاسل اهي، انا بروح في ظهر السلاسل اللي هي الارتفاعات اللي ورا دي، وابدا اشتغل نص عمود فوق كل غرزه. في ظهر السلسله كده هشتغل نص عمود، هخلص كده لحد ما اوصل لاخر السطر. فوق كل غرزه نص عمود، وبعدين ارجع لكم. انا كده بعد ما خلصت كل السطر من غرزه النص عمود، غرزه النص عمود اللي معايا دلوقتي عددها 76 غرزه نص عمود. هنبدا ان احنا نرتفع سلسله. خدوا بالكم هنشتغل ازاي. شايفين كده غرزة السلسلة حرف الفي اهو. انا هاجي في اول غرزة، طبعا ده الارتفاع اهو، هروح في اول غرزة وادخل في الحلقة الخلفية وابدأ اشتغل غرزة حشو. هدخل في الحلقة الخلفية واشتغل غرزة حشو. هبدأ ان انا اكرر السطر ده كله من غرزة الحشو، بس في الحلقة الخلفية. يعني باجي كده في حرف الفي ده بدخل في الحلقة الخلفية وابدأ ان انا اشتغل حشو. هخلص كده لحد اخر السطر فوق كل غرزة غرزة حشو في الحلقة الخلفية، وبعدين ارجع لكم. انا كده بعد ما اشتغلت غرزة حشو في الحلقة الخلفية، هنبدأ دلوقتي ان احنا نرتفع سلسلة، وهاجي في اول غرزة هنا هشتغل غرزة منزلقة. لو حد حابب يعلم الغرزة دي علشان ما يتلخبطش مفيش اي مشكلة خالص. احط ماركر هنا. تمام. طيب الناحية دي كده هي وش الشغل، فهنشوف دلوقتي هنشتغل مع بعض الغرزة ازاي. هاجي في تاني غرزة هنا، هدخل تحت الحلقتين، هلف الخيط كده على الإبرة واطلع. هبدأ ان انا اشتغل زي العمود الممتد. هطلع من الحلقة دي وارجع الف الخيط واطلع من نفس الحلقة تاني، والف الخيط واطلع من نفس الحلقة تاني، وبعدين الف الخيط واطلع من الحلقتين. يعني بطلع 3 مرات من نفس الحلقة، وبعدين بطلع من الحلقتين اللي موجودين على الإبرة علشان يدولي الشكل الظريف اللي قدام ده. شايفين؟ هروح للغرزة اللي بعدها هشتغل غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها يبقى أنا هشتغل مرة كده ومرة حشو. هدخل تحت الحلقتين، هلف الخيط على الإبرة. الحلقة دي بلف الخيط كده واطلع منها 3 مرات، 1 2 3. عندي حلقتين هلف الخيط واطلع من الحلقتين.
دي هتلاقوها طلعت لقدام كده اول ما نشتغل غرزة الحشو اللي عليها الدور. شايفين؟ اوريها لكم من قدام كده، شايفين؟ طيب هنكرر كده مع بعض. اشتغلنا حشو، يبقى اللي بعدها هلف الخيط واطلع 1 2 3، وبعدين معايا حلقتين هلف الخيط واطلع من الحلقتين. الغرزة اللي بعدها بشتغلها غرزة حشو. غرزة سهلة وبسيطة جدا، طريقتها ما بتاخدش حاجة خالص. كمان ممكن نشتغلها من بواقي الخيوط او ندخل كذا لون مع بعض، يعني نستفاد منها في ان احنا نستغل بواقي الخيوط اللي عندنا. الغرزة اللي بعدها هنشتغل زي العمود الممتد، بطلع 1 2 3، هلف الخيط واطلع من الحلقتين. الغرزة اللي بعدها غرزة حشو. هوريكم كده الشكل من قدام. شايفين شكلها حلو قوي؟ طيب هتبان اكتر كل ما نطلع سطور. طيب انا دلوقتي هفضل مكمله لحد اخر السطر بالتبادل ما بين الغرزتين دول زي ما احنا شغالين كده لحد ما اوصل لاخر السطر، وبعدين ارجع لكم. انا كده بعد ما خلصت السطر كله بالتبادل ما بين الغرزه اللي احنا كنا بنعملها زي العمود الممتد، شبه العمود بس بنعمله عمود ممتد، وغرزه الحشو. هوريكم برضو شكلها من الناحيه التانية. شايفين شكلها؟ طيب دلوقتي اخر غرزة برضو معايا كانت غرزة منزلقة، واللي قبلها كانت الغرزة اللي احنا بنشتغلها اللي بنطلع 3 مرات من نفس الحلقة وبعدين نقفل الحلقتين مع بعض. دلوقتي هبدأ ان انا ارتفع سلسلة، هاجي كده في غرزة المنزلقة، هدخل تحت الحلقتين واشتغل حشو. السطر ده هيكون كله عبارة عن غرزة حشو فوق كل غرزة. اهم حاجة بس واحنا شغالين ما ننساش غرزة، علشان الغرزة اللي هي بتاعة الحشو بتكون شايفين يعني جاية صغيرة كده ومش باينة قوي، فخدوا بالكم من غرز الحشو. اشتغلوا فوق كل غرزة غرزة حشو لحد ما بوصل لآخر السطر. خلاص كده وبعدين ارجع لكم علشان نكمل مع بعض. انا كده بعد ما خلصت السطر كله من غرزة الحشو، دلوقتي بقى هنبدأ ان احنا نكرر اللي احنا عملناه هنا من بداية السطر الاول والتاني والتالت والرابع. هبدأ ان انا ارتفع السلسلة وهلف الشغل، وابدأ في اول غرزة كده الف الخيط الاول على الابرة وابدأ ان انا اشتغل نص عمود زي اول سطر بالظبط اشتغلناه، كان عبارة عن نص عمود. فهبدأ دلوقتي ان انا اشتغل فوق كل غرزة غرزة نص عمود لحد ما بوصل لاخر السطر، وبعدين ارتفع سلسلة وابدأ اكرر السطر الثاني اللي كان عبارة عن غرزة حشو في الحلقة الخلفية، وابدأ اكرر السطور اللي احنا اشتغلناها قبل كده من اول السطر اللي احنا اشتغلناه دلوقتي اللي هو عبارة عن نص عمود. فهخلص كده وارتفع بعدد من الادوار وبعدين نكمل مع بعض. انا كده خلاص بعد ما ارتفعت عدد من السطور. طبعا لو حد حابب انها تكون اعرض من كده مفيش مشكله، الاربع سطور اللي احنا اشتغلناهم في البدايه بنبدا ان احنا نكررهم لحد ما نوصل للطول اللي احنا محتاجينه. دلوقتي هنا كده انا اشتغلت 13 سطر. كررت هنا 1 2 3 واخر سطر خالص نهيته بغرزه الحشو في الحلقه الخلفيه، بحيث ان هو يديني يعني بدايه الشكل زي اخر الشكل. شايفين البدايه زي النهايه؟ طيب انا كده خلاص هنهي الشغل، فهبدأ ان انا ارتفع كده سلسلة وقطعت الخيط، وهبدأ ان انا اطلع بالخيط من هنا كده. طيب دلوقتي لو حد حابب ان دي تكون اللي قدام بالشكل ده هيخيطها من ورا وتبقى دي اللي قدام، انما احنا هنعملها شكل كده جمالي يكون قدام. فهنبدأ ان احنا نجيبها كده على الوش يكون لينا، وهنبدأ ناخد الطرفين دول بس هنشوف هنخيطهم مع بعض ازاي. بس الاول هجيب ابرة التنظيف اللي هي المعدن بالشكل ده. خدوا بالكم هنبدأ ان احنا نخيطها ازاي. شايفين كده؟ انا هجيب الطرف ده وهتنيه كده، تمام. هجيب الطرف التاني واتنيه بنفس الشكل. شايفين ازاي؟
هدخل دي في النص هنا، شايفين بدخل ازاي؟ بالشكل ده. شايفين بالشكل ده. طيب هنبدأ نخيطها ازاي؟ هسيب ده كده وده كده، تمام. هبدأ اخد السطور دي، اجيب ابرة التنظيف بس الناحية التانية كده، هبدأ ادخل بالابرة هنا كده وابدأ اثبت الناحيتين دول مع بعض، باخد كل غرزة كده قصاد التانية. سهلة وبسيطة وما بتاخدش وقت خالص، كمان فكرة جميلة جدا لاستغلال بواقي الخيوط، ممكن نعملها كمان بأكتر من لون تبقى جميلة جدا. وممكن الفكرة دي نستغلها انها تكون مشروع. شايفين انا كده خلصت الجزئين دول مع بعض، هبدأ ان انا اتني ده هنا كده، تمام اهو بالشكل ده. وابدأ ان انا ادخل في الغرزة، هدخل من الطرف هنا كده بحيث انها تبقى متثبتة كويس او متخيطة مع بعضها كويس بالشكل ده. مع الجهة اللي كانت الناحية التانية دي على الطرف، حاول بس ان انا ادخل في الغرزة مظبوط. طبعا بجيب الطرف على الطرف كده، خلاص كده احنا خيطنا الثلاث اطراف دول مع بعض. هبدأ ان انا اجيب ده اتنيه هنا كده وابدأ ان انا اخيطه مع الاجزاء اللي انا خيطتها دي. هبدأ اخدها كده، ما تنسوش تقولوا لي ايه رأيكم في الهيب باند بتاعتنا النهارده. عايزه كمان اقول لكم ان جروب الفيسبوك اللي حابب ينضم للجروب، وكمان تقدروا ان انتوا تنزلوا تطبيقاتكم على الجروب. هسيب لكم لينك الجروب في التعليق المثبت اسفل الفيديو. كده خلاص احنا خلصنا خياطتها. هنبدأ ان احنا ناخد كده ايه غرزة، ناخد كده عقدة بحيث ان احنا نثبت الخيط، تمام. وابدأ ان انا ادخل الخيط تحت الغرز.
يبقى منها ثبتناه ومنها ان احنا بنداري الخيط تحت الغرز. كمان لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تشجعوني كده بلايك وكومنت وشير كده مع الاصحاب علشان الكل يستفيد. انا كده خلاص قطعت الخيط. الخيط ده برضو هبدأ ان انا انضفه. عايزه اقول لكم انها ما بتاخدش خيط خالص، يعني كميه الخيط اللي هي واخداها قليله جدا. هكتب لكم برضو كل التفاصيل في صندوق الوصف، كميه الخيط والابره المستخدمه ونوع الخيط اللي انا استخدمته، كل حاجه هسيبها لكم في صندوق الوصف. شوفوا بجد شكلها منتهى الروعه. ايه رايكم؟ بجد جميله جدا، نتيجه بجد حلوه قوي. ايه رايكم؟ مستنيه رايكم في التعليقات، وما تنسوش تضغطوا لي على اللايك، واهم حاجه تشجعوني كده بكومنت. اشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.